نعرف سي الاخضر. نعم. اللي كان حاكم الصحراء. نعم. ونعرف ثاني بورقيبة. الله كان يمشي يبارك. كان يمشي الله يرحمه. بورقيبة الله يرحمه، لا اترك مع مجاهد، لا مات ولا ما لا ماتش. يكونوا ماتوا. كان حاكم المديه وحاكم الصحراء. الله يبارك. ونعرف عميروش. الله يبارك. كان رحمه يجي الله. ربي يرحمهم ان شاء الله. والسي الاخضر. انت واش دار لي الكاميو والكفر. معليش، انت واش رايك في 5 juillet؟ وشنو هو 5 5 juillet، 5 juillet، انا ما الاستقلال، عيد الاستقلال. نهار اللي ربحوا الاستقلال، نهار اللي ربحنا صحيح. الاستقلال. خرجنا فرنسا من الجزائر. نهار 15 يوم. وحنا البرا قاعدين 15 يوم، حنا البرا قاعدين. فرحانين. لا لا، ما ناكلوا ما نشربوا. علاش بصح؟ والعسكر يضرب فينا والعسكر يقهر فينا والعسكر يكشف قبل فينا. الاستقلال، قبل الاستقلال. ايه. 15 يوم وهو لا راه برا، عيطوا لهم قال لهم الجزائر استقلت تدخلوا. الله اكبر. خرجنا احنا الجزائر. خرجنا احنا نساء، كنا ما نخرجوش. خرجنا حافيين نمشيو نلولوا في الغابة في الجبال. هذه في الصحراء ولا في مدية؟ لا لا، في المديه. في المدية، في المدية. تحية كبيرة للناس المديه. تحية كبيرة لكم الناس. تحية كبيرة للناس المديه. 10 sur 10، عندكم وحده مجاهدة ربي يحفظها. والكافر دني الكاميو، سي الاخضر ربي معاونو، لا سورات كي مواسين ويداووا في المجاهدين. سي الاخضر دخل الزبربر والكافر ما عنده خبر. عندي حزب ما نقدرش نكملوا لك. ربي يحفظك. والاخضر ما عنده خبر. اي والله. الكافر دني الكاميو، سي الاخضر ربي معاونو. سي الاخضر دخل الزبربر والكافر ما عنده خبر. بصح بصح سي الاخضر وين راه؟ انتم تقولوا له بورقعه. ايه، بورقعه. بورقعه، بورقعه، ربي يرحمه ان شاء الله. انا هذاك كان يدايرني في l'abri وانا طفله غريانه. كان دايرها في l'abri وهي غريانه. وانا طفله صغيرة. غريانه، انا طفله صغيره، كان يقول لي سقمي هذوك compresses. ايه، les compresses. فاهمة. ربي يحفظك، يعطيك الصحة حاجة. ايوه.